طيب، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رسالتي دي لاي بتاع دعم سريع ميليشيا متمرد على الدولة السودانية. انا بقول لك امشي سلم نفسك لاقرب وحده، امشي سلم نفسك لاقرب قسم بتاع شرطه، ولا امشي سلم نفسك للقياده العامة. كويس؟ هسي حاليا العربات الفضلة دي الجيش ما يضربها، دايركم يديكم مهله تيجي تسلموا نفسكم وتنضموا على الجيش السوداني اللي فيهم سوداني، اللي عنده رقم وطني وعنده جنسية سودانيه يضموه على الجيش. اللي ما عنده اي حتة، جاي من افريقيا الوسطى، جاي من النيجر، جاي من تشاد، جاي من الحدود الليبية هناك، جاي من اي حتة، يمشي يرجع بلده. الليلة في 50 ZY كلهم جايين من جنوب افريقيا، رجعوهم جت ما فضل حد. يعني انا برسالتي لك اي بتاع دعم سريع ولا اي بتاع متمرد، امشي سلم نفسك لاقرب وحده، لانه الجيش ده ما بيتقاتل لك. الجيش ده روحه طويلة، كويس؟ الجيش السوداني ده روحه طويلة. عشان كده انا بنصحك النصيحة الاخيرة، امشي سلم نفسك. اي بتاع دعم سريع امشي سلم نفسه للقياده، قيادة بتاعت قوات الشعب المسلحة، لو انت اصلا سوداني اصيل. السلام عليكم.